السلام عليكم. جرام ولا جوج تصوير باقي تنجري بحال الحمق. هادوك الناس راه هادشي اللي داروا، اللي عمروا لي هادشي راه ماشي هو هذاك. نعم، هاد المحاضر اللي داروا، انا نهار اللي جيت عندك اش قلتي لي؟ سير بحالاتك، انا غنجمعهم كاملين. ها اخر مرة فاش جيت عندك، فاش حرقت لي الدار ديالي، قلتي لي النهار اللي جيت لهنا وكان جاي. جيت تعتقل دوك الناس، مازال ما تعتقلوش. هي دابا انا نخويا القليعه، وهي هذه انا محاصر. ملي ما جبت مثلا في المرصى شي حاجة كي ولات مشمكر، ولادي ما بقاوش كيقراو. انتم مشيتوا معايا ديك النهار، جمعتهم معاهم الناحيه، جمعتوا معاهم المسائل ديالهم، كملوا المسيرة. ولاد النشاط ما حتى شي واحد ما تصنت لهم، ولاو خدامين كاع في الكاميو كيبيعوا الحشيش وباقيين مدايرين الرواج ديالهم، ما كاينش مولا جدال اللي كيعاقبهم. وانا من ما ندوز يشيروا عليا بالحجر، داري باقي نفس ال système، وليت كنباتها في المرصى ولا بات عند النساء. كلشي المحاضر هذا ماشي الاقوال ديالي. نعم اسيدي، ما ثانيش عليهم انايا. هادشي اللي دار الشناوي، انا جيت عندك على اساس باش انا ما بغاش، انا جيت عندك حتى مولا جودان تشوف تعاوني، انت اللي قائد، الا ما كانش غنكتب هاد السيد الشكاية. اخر كلمة ديالك، لان انا ماشي يهودي يجيو الجدرميه ويشوفوا بعينيهم. وشنو غنقول لك مولا جودان؟ كيفاش غندخل نقاد انا ولادي نتشرد؟ علاش غنتصنت لك انت وما تصنتش ليا انا؟ راه ولكن كتقول علاش ماشي هو؟ عيط على الاعداء ديالك، على العناصر ديالك. نهار اللي هزوني بالطوموبيل ولاحوني في الخلا في نصاصات الليل، هما سولهم داروا فيا خيره بعداك، كون قتلوا لي هذوك تماك الجناوه والسيوفه كاينين هما حاضرين هنا. وانا راه تقهرت، وما تعتقلهمش مولا الجودان. كنت كلمة عندك تقول لي سير بحالك، كنعيط لك التليفون وها هما الاسماء ديالهم، وها هما كلهم هنا معترفين في المحكمة ومزوره المحاضر. علاش هادشي مولا الجودان؟ اذا ما كاينش قانون. اذا ما كانش قانون انا نقولها ليا ما كاينش. علاش ما كاينش قانون؟ غتندم على هادشي مولا جودان. حاشاك ماشي نخرا مواطن، كاين امير المؤمنين، كاين جلاله الملك، وكاين الناس فوقك. اذا انت دابا كتشجع الناس المخدرات. علاش كنخربق؟ اش باغي دابا؟ علاش انت عندي؟ تعتقل هاد الناس اللي دايرين لي حاله قدام ولادي مواطن. ما تعطيش تعليمات هاد الصحافي. علاش؟ كاين الناس ما اختصاص، كاين. والله يخلصك، انا غندير لازم معاك وغنبلغ دوك الناس اللي فوقك. ياك ما كتحاربني، مشيت ديك النهار الجريدة ومشيت وجلست وبقيت كنتسناك تعيط ليا في التليفون، راه صافي. حيت وعدتيني قلتي لي انا عيطت. وعدني كنجي للجدان ديالك الكبير القرايدي ديالك، اش قلتي لي؟ كتبت فيا ديك الساعة كتقول لي غير ريح الشاب ديالك اللي في الجمال. اما كنبط صوتك، اييه، اما نوضك. انا كتنوض ليا. شوف انت، حنا ما نفس الشيء، ما فيش قانون. شوية انا الله تعطيني حقي ديالك، راه كتمثل مجتمع، كتمثل هنا باش تحاميني. والحشيش كيتباع قدامي والمحيا ومحاصريني. ها قدم استقالتك. ماشي شغلك، وزيد معايا الحاج كما فرعك. فرعني؟ باطل فرعك بالله. بهاد القلده. بهاد القلده. فرعني قدام هاد الناس. فرعني انا كنخليك. واش راه وصلت هاد المستوى ديال كاين قانون. دابا مشيت كيفك. هاني شكرت. واخا اللي ما عنده سيدو عنده لا، وكاين الله فوق الجميع. انا غندعيك لله. الله اجل لنا. قلتي لي سير شي والله تندمك، نمشي نخرا كون عجبك كاين الله، والله تندمك. انا ندمتك، عارفني انا ماشي مغربي حار. كاين الله وكاين.